تفتكر كده إيه هو جوهر العبادة الحقيقية؟ هل هي يعني مجرد شوية طقوس وترانيم بنقولها وخلاص، ولا في سر تاني أعمق؟ حاجة كده تخلي العبادة دي تنبض بالحياة فعلا. بلاش تحتار، هنساعدك تختار المنيو، وقتك دهر، اختار اللي ينفعك. أهلا بيكم في بودكاست المنيو، المكان اللي بيساعدك تختار هتتعلم إيه. المحتوى اللي هنعدي عليه بسرعة النهاردة ده متاخد من سلسلة محاضرات قيمة قوي اسمها مؤتمر العبادة، الكلمة والمواقيت. هي موجودة كاملة على قناة الكاروز تيم على يوتيوب، وطبعا احنا بنحترم حقوق الملكية الفكرية بتاعتهم جدا. طيب المحاضرات دي بتلف حوالين سؤال مهم قوي: ازاي العبادة ما تكونش مجرد واجب بنأديه، لا تبقى لقاء حقيقي. أول مفتاح المحاضرات بتتكلم فيه هو إن الذبيحة دي هي قلب العبادة، بس مش بالمعنى اللي ممكن يجي في بالنا على طول. الذبيحة هنا مش فكرة إنك بتقدم حاجة مادية وخلاص، لأ، الفكرة يعني إن الشخص يقدم حياته كلها لربنا، وقته، فكره، مشاعره، زي ما المسيح نفسه قدم ذاته. الأساس هنا هو الحب الكامل، اللي هو الانسكاب التام ده، شبه علاقة الحب والوحدة اللي بين الأقانيم. فمش فكرة خسارة قد ما هي عطاء بيولد حياة جديدة. تمام، وده ياخدنا للنقطة التانية اللي المحاضرات برضو بتركز عليها جامد: الطاعة. بس كلمة الطاعة دي يعني بنفهمها إنها تنفيذ أوامر وبس، حتى لو مش مقتنعين أو مش فاهمين قوي. هل ده هو المقصود؟ لا، بص، المحاضرات بتوضح إن الطاعة الحقيقية هي ارتباط بقلب ربنا نفسه، بمبادئه، بحرية وباختيار كمان، مش مجرد تنفيذ حرفي لقواعد جامدة وخلاص. فالطاعة هنا طالعة من ثقة في اللي بنعبده. أيوة، ومدام في تسليم وثقة، يبقى طبيعي إننا نحتاج للمفتاح التالت ده: الصبر والاحتمال. أصل الحياة مش سهلة، والعبادة كمان رحلتها مش دايما بتكون يعني ممهدة. أكيد طبعا، الصبر هنا مش مجرد إن الواحد يستنى وخلاص بشكل سلبي، لا، ده احتمال فعال، يعني إنك تفضل ثابت ومكمل خصوصا في وقت الشدة والضيقة. المحاضرات بتربط الصبر ده بحماية الذبيحة اللي بنقدمها، زي مثلا صبر إبراهيم وهو بيطرد الطيور الجارحة عن الذبيحة بتاعته. فالصبر ده جزء من الحفاظ على علاقتنا وصلاتنا قوية ومستمرة بالرغم من أي تحديات. الصبر ده فيه حتة التخلي عن رغبتنا في الحلول السريعة والراحة اللي بنبقى عاوزينها فوراً دي. طيب، وإيه اللي يغذي الصبر ده وكل الكلام ده؟ هنا بقى بيجي دور المفتاح الرابع: علاقتنا بكلمة الله. والمحاضرات بتستخدم تعبير اللهج. ممكن توضحي أكتر يعني إيه اللهج ده بالظبط؟ المحاضرات بتوصفه بأنه تفاعل حي وعميق مع الكلمة. عارف زي إيه؟ زي ما الواحد يفضل يردد آية معينة أو فكرة طول اليوم، يتأمل فيها، يكلم نفسه بيها، لحد ما الكلمة دي تسكن جواه فعلا وتغير طريقة تفكيره وحياته. زي ما ربنا وصى يشوع إنه يلهج في الشريعة ليل ونهار. دي عملية مستمرة بتشكلنا من جوه. وكأن كل المفاتيح الفردية دي بتتجمع وتتجسد في العبادة الجماعية بقى. النقطة الخامسة والأخيرة اللي هنقولها هنا بتتكلم عن الثوابت الأربعة للعبادة الكنسية. إيه هي دي وإزاي بتربط كل اللي فات ده ببعضه؟ الأربعة دول هم التعليم، اللي هو فهم الكلمة وتطبيقها في حياتنا، والشركة اللي هي العلاقة الأخوية الحقيقية والصادقة، وكسر الخبز يعني الأفخارستية والاتحاد بالمسيح، والصلوات، التواصل الجماعي المستمر مع ربنا. دول مش مجرد طقوس بنعملها وخلاص، لأ، دول الأساس اللي بيربط الكنيسة كلها كجسد واحد بالمسبح السماوي، وبيخلوا الذبيحة اللي بنقدمها اللي هي حياتنا كلها متصلة بذبيحة المسيح الكاملة والمقبولة. دي كانت يعني نقط سريعة لأفكار عميقة جدا بصراحة. فعلا دي مجرد عناوين بسيطة قوي. المحاضرات الأصلية بقى فيها تفاصيل وشرح أغنى بكتير،
لو حد حابب إنه يتعمق أكتر، فالمحاضرات بتغطي نقط كتير زي طبيعة المذبح نفسه وأنواعه المختلفة، وكمان شرح تفصيلي للعناصر ال10 اللي بتشكل بدن العبادة، زي الاتكال والإحسان والمحبة والقداسة والتسبيح والصلاة. في كمان كلام مهم عن مفهوم الفضل في العبادة، وإزاي عبادة السر ممكن يكون ليها قوة خاصة، ودور إن الواحد يتخلى عن الأنا بتاعته علشان عبادته تبقى مقبولة فعلا، وأمثلة حية للاتكال الكامل على الله، وأخيراً درجات اللهج في الكلمة، وإزاي نقدر نحفر أبار مياه روحية في حياتنا. الرابط بتاع المحاضرات دي كلها موجود في وصف الحلقة للي يحب يرجع لها ويتعمق أكتر. طيب ده يخلينا نفكر، إيه أكتر حتة في حياتنا اليومية محتاجة أقدمها كذبيحة حية النهاردة؟ اللي ينفعك. بودكاست المنيو، وقتك ذهب، اختار اللي ينفعك. سلام. سلام.